أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الله. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم الله. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. صدق الله